يا صباح الفل. أنا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في واحدة من العوالم الخيالية واللي مش حقيقية، كان في قرية صغيرة غريبة شوية. القرية دي كانت بتعمل لكل شاب بعد ما يخلص دراسته اختبار، والاختبار ده كان في نهايته بتطلع النتيجة، والنتيجة كانت بتكون موجودة في ظرف، والنتيجة دي تحديدا كانت بتتنبأ هل الشخص ده هيعيش غني ولا فقير. والغريب في الموضوع ان ما كانش ينفع الظرف ده يتفتح خالص غير لما يكمل الشاب 60 سنة، والأغرب ان النتيجة كانت بتكون صح بنسبة 100%، وكل واحد كان بيفتح النتيجة بعد ما بيكمل 60 سنة كان بيلاقي النتيجة بتوصف حاله بالظبط، لدرجة ان اهل القرية افتكروا ان ده بيكون قدرهم اللي ما يقدروش يغيروه ابدا، لغاية ما في يوم حصلت حاجة غريبة ونادرة جدا. والحاجة دي حصلت في اليوم اللي قرر واحد من اغنى اغنياء القرية انه يحتفل بعيد ميلاده الستين، واللي عمل الحفلة دي في مكان واسع جدا علشان يساع كل اهل القرية. والحفلة دي كانت مبهرة جدا وفيها اضواء وعروض ضخمة، وكان فيها اكل وشرب من كل صنف ولون، يعني حاجة كده عظمة تليق بواحد من اغنى اغنياء القرية. وفي نهاية الحفلة بدأ العد التنازلي، واللي بعده وقف الراجل الغني علشان يفتح الظرف اللي فيه نتيجة الاختبار. وطبعا كل الناس كانت متوقعة النتيجة هتكون ايه، اصل الموضوع واضح والنتيجة باينة قدام عينيهم. اكيد الظرف ده لما هيتفتح هيكون مكتوب فيه بالبنط العريض كلمة غني. لكن الصدمة كانت لما حصلت واحدة من أغرب الحاجات في تاريخ القرية دي، وهي إن النتيجة ما كانتش زي الواقع. أصل الورقة كان مكتوب فيها كلمة فقير، وهو واحد من أغنى أغنياء القرية، وبمنطق أهل القرية كانت النتيجة دي بمثابة القدر اللي ما ينفعش يغلط أو يتغير. وسط الصدمة وتساؤلات كتير جدا من الحضور بدأ الراجل الغني يتكلم. من فضلكم جميعا ركزوا معايا واسمعوني كويس. في الأول عاوز أكد لكم إن الظرف والنتيجة دول بتوعي أنا ومكتوب عليهم اسمي، وعاوز أقول لكم كمان أنا كنت متأكد 100% إن النتيجة هتطلع كده. وللسبب ده تحديدا أنا عملت الحفلة دي ودعيت فيها كل أهل القرية عشان أحكي لكم فيها تجربتي وازاي قدرت اغير النتيجة اللي محدش قدر يغيرها قبلي. انا في شبابي عملت الاختبار ده زي كل اهل القرية، واكيد كلكم فاكرين الاختبار ده، وهو كان عبارة عن سؤال واحد بيقول انت شايف المال ازاي؟ وساعتها كانت افكاري عن المال مختلفة خالص عن دلوقتي، ومن ضمن الحاجات اللي كتبتها ان المال مش ممكن يكون ليه اي اهمية بالنسبة لي، وان هو السبب في كل حاجة وحشة في القرية، وان معظم الاغنياء انانيين وجشعين. وخرجت من الاختبار وابتديت اشتغل، وتعدي السنين وبدأت اعاني جدا بسبب قلة الفلوس وكتر الالتزامات، وعشت فترة كبيرة كنت فيها فقير. وفي يوم قعدت مع نفسي افكر كتير لغاية ما افتكرت يوم الاختبار، وقلت لنفسي اكيد السؤال بتاع الاختبار ده مش محطوط وخلاص، واكيد اجابتي على السؤال دي هي اللي وصلتني لكده. ولو اني عاوز احل المشكلة اللي انا فيها دلوقتي لازم اشيل السبب واغير افكاري عن المال. وبدأت ادور على حد يساعدني لغاية ما وصلت لواحد من اغنياء القرية، واللي وافق ورحب جدا في انه يساعدني، وقال لي على نصيحة ماشي بيها لغاية دلوقتي وهي اللي فرقت معايا. والنصيحة كانت اني لازم اتعامل مع المال على انه شخص بيشتغل عندي، ولازم علاقتي بيه تكون حلوة علشان يقعد معايا وما يطفش مني. فما ينفعش اكون بتعامل معاه على انه وحش وانه سبب كل الشر اللي في الدنيا، كده اكيد هيسيبني ويمشي. وما ينفعش اقول له انه ملوش لازمة بالنسبة لي، كده مش هيشتغل كويس. وكمان ما ينفعش انا اللي اشتغل علشانه، لازم هو اللي يشتغل علشاني. ولما بدأت اتعامل مع المال بالطريقة دي ادركت انه ممكن فعلا يكون اصل لكل الشر اللي في الدنيا، وفي نفس الوقت ممكن يكون سبب لخير كبير جدا. اللي بيفرق بين الاتنين هي طريقة تعاملك معاه، لكن اللي اتأكدت منه ان المال بيدينا الحرية اننا نستمتع بالحياة اللي بنعيشها، وكمان بيه نقدر نحارب الفقر والمرض والجوع. انا النهاردة حبيت اقول لكم ان طريقة تفكيركم وطريقة تعاملكم مع المال هي اللي بتحدد وضعكم المالي، وانك لو بتعاني ماديا اعرف ان ده نتيجة لافكارك وطريقة تعاملك مع المال، والحل للمشكلة دي هي انك تغير الاسباب دي. خلص الراجل الغني كلامه، لكن انا لسه ما خلصتش، لاني هاخدك لموضوع مهم جدا، وهكلمك عن 7 اختلافات جوهرية بين عقلية الثراء وعقلية الفقر. وقبل ما ندخل على الاختلافات دي عاوز اعرفك ان لو دخلك 1000 جنيه والتزاماتك ومصروفاتك 800 جنيه يبقى انت راجل غني، ولو بدرجة بسيطة لان الغنى درجات. لكن لو دخلك 10000 جنيه والتزاماتك ومصروفاتك اكتر من 10000 جنيه دي
يبقى انت تتصنف على انك فقير. فتعريف الفقر والغنى مش بيتقاس بالفلوس اللي بتدخلك، لا بيتقاس بتعاملك مع الفلوس دي وازاي بتديرها. وده اول اختلاف جوهري بين عقلية الفقير وعقلية الغني. الغني بيشتري الاصول والفقير بيشتري الالتزامات. الاولاني لما بيكون معاه فلوس بيفكر ازاي يستخدمها في حاجات تجيب له فلوس اكتر، والتاني بيفكر ازاي يصرفها، وعلشان كده لو دخل له 1000 جنيه هيتصرف، ولو دخل له مليون جنيه هيتصرف برضه. وده يفسر ليه اغلبية الناس اللي كسبوا ملايين في اليانصيب رجعوا تاني فقراء بعد فترة قصيرة، لأنهم متبرمجين على صرف الفلوس في الالتزامات مش الأصول. ده كمان تعريف الأصول نفسها في عقلية الفقير مختلفة عن تعريفه في عقلية الغني. الفقير بيعتبر إن البيت اللي هو عايش فيه ده أصل، لكن الغني بيعتبره التزامات لأنه بيكلفه فواتير مية وغاز وكهرباء وغيره. الأصول عند الغني هي اللي بتجيب له فلوس مش اللي بتكلفه فلوس. تاني اختلاف جوهري إن العقلية الفقيرة بتعتبر إن المال شر، لكن العقلية الغنية بتعتبر ان الفقر هو اللي شر. الاولاني شايف ان المال بيحول البشر لاشرار وانه سبب كل جشع وطمع في الدنيا، والتاني شايف ان المال مش بيجيب السعادة لكنه بيخلي الحياة اسهل. وزيه زي اي حاجة في الدنيا ممكن نستخدمها استخدامين، يا اما في الخير يا اما في الشر. وهنا خليك عارف انك طول ما انت فاكر ان المال شر عقلك تلقائي هيخليك تتخلص منه اول ما يجيلك في صورة التزامات، في صورة حاجات انت عاوزها، لكن في الاخر مش هيخليه معاك لانه شايف انه شر. الاختلاف الجوهري الثالث ان الفقراء دايما بيبصوا على المعوقات لكن الاغنياء بيبصوا على الفرص. عقلية الفقير لما بتواجه حاجة صعبة بتقول انا مش هقدر اعملها، لكن عقلية الغني بتسأل ازاي اقدر اعملها. وطبعا الفرق بينهم كبير جدا، لان عقلك مجرد ما هتقول له مش هقدر او مش هعرف اعملها هيقول لك تمام معاك حق يلا نريح بقى. لكن لو سألته ازاي ممكن اعملها هيشتغل ويفكر. بطريقة التفكير الاولى هتكون سلبي متشائم دايما، وبالطريقة التانية هتكون ايجابي ومتفائل دايما. الاختلاف الجوهري الرابع ان عقلية الفقر بتخاف تغامر، اما عقلية الثراء فهي بتحب المغامرة. الاول بيخاف يدخل مشروع عشان ممكن يخسر كل الفلوس اللي حوشها، والتاني بيدور على فرص يستثمر فيها فلوسه حتى لو في احتمال انه يخسرها. الاول مش بيخاطر فمش بيتعلم، والتاني لو خسر بيتعلم اكتر وبيكسب اضعاف اللي خسره. الاختلاف الجوهري الخامس ان عقلية الفقير بتخلي الترفيه اولوية، لكن عقلية الثراء بتخلي التعليم والتطوير اولوية. الاول وقت فراغه كله رايح على الترفيه والخروج، والتاني بيدور على حاجة يتعلمها او كتاب يقراه في وقت فراغه. واتكلمنا في النقطة دي بالتفصيل وامثلة عملية في حلقة إدارة الوقت، لازم تشوفها لان هي هتغير تفكيرك فعلا. الاختلاف الجوهري السادس ان عقلية الفقر بتقول دايما لازم تختار ما بين المال وراحة البال، لكن عقلية الثراء بتقول عادي جدا ممكن تجمع ما بين المال وراحة البال، ده ان ما كانش المال اصلا احد اسباب راحة البال. والاختلاف الجوهري السابع ان عقلية الفقر بتقول اشتغل باللي درسته في المدارس، لكن عقلية الثراء بتقول دايما اشتغل في اللي بتحبه. والنقطة دي مش هتكلم فيها بالتفصيل لاننا اتكلمنا عنها في حلقة هديتك اللي ممكن تحولك لمليونير، لازم تشوفها لانها هتفرق معاك فعلا. اخيرا وباختصار، لو انت شايف ان وضعك المالي وحش خليك عارف ان مش هي دي المشكلة، دي نتيجة. ولو عاوز تغير النتيجة دي غير افكارك عن المال وطريقة تعاملك معاه. حاول ما تكرهوش وفي نفس الوقت ما تحبوش لدرجة انه يكون هدفك الوحيد. اتعامل معاه على انه شخص بيشتغل عندك ولازم يعمل وظيفته كاملة. لما يجيلك استخدمه بحرص وما تصرفوش وخلاص، ولما يزيد معاك ما تحوشوش وتركنه، لا حاول تستثمره بحيث يزيد اكتر واكتر. وما تخافش من الخسارة لانك لو خسرت مرة هتتعلم ما تخسرش تاني. وما تقلقش زي ما جالك قبل كده هيجيلك تاني. ولو في يوم زاد معاك جدا ما تبخلش على المحتاج بيه، وحاول تستخدمه في تغيير حياة ناس تانية. ولو في يوم قل معاك ما تيأس وحاول مرة والتانية واكيد هتوصل. وقبل ما اختم الحلقة عاوز اعرف رأيك، لو حابب نعمل سلسلة كاملة عن المال وعقلية الثراء قول لنا رأيك في الكومنتات. ودلوقتي لازم اقول لك شعارنا اليوم افضل من الامس وغدا سيكون الافضل. اخيرا لو عجبتك فكرة النهاردة دوس لايك وشاركها مع اصدقائك. لو بتشوفني من الفيسبوك اعمل فولو، لو بتشوفني من اليوتيوب اشترك في القناة وفعل الجرس علشان في حلقات كتير وافكار جاية. صباحك فل واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.